بيزعلون عليه ناس، لكن الكلام الحقيقي موجع أحيانا. يقولون الأولين، الشيبان الأولين يقول المنتج الطيب هو يسوق نفسه. الحين أنت ما دائما تروح أنت وخياك أو ربعك أنت تروحوا للمطعم الفلاني، ليش؟ ما سألت نفسك ليش نروح له؟ لأنك جربته وأكله زين وما شاء الله هذا زينة. شفت مشهور يعلن له، أتحداك. للأسف بعض المشاهير بياعين ذمم. أنا أقول البعض بياعين ذمم، ياخذ الدراهمات وطز. فخذها قاعدة، المنتج الطيب هو يسوق نفسه. وأتحدى مشهور يعلن عن منتج طيب. كل اللغة يا أخي تخاف بكرة والله، شوف كلمة الله لا يوفقه، هذه الحالة. لا، لكن في بعض المشاهير لا والله يروح يجرب ويشوف ويرفض الإعلان. هي الخطة كيف؟ يجي مثلا بعض التجار، ما هو بكلهم، بعض التجار أو بعض المولات أو بعض المحلات أو بعض الماركات، افهمها زي ما تفهم، عنده منتج ناشب بحلب. العالم يجون ياخذون المنتج الطيب، وهذا ناشب هنا بلش، هو تورط. فيروح يقول مستعد أدفع 50,000، مستعد يا شيخ أدفع 100,000، بس خل هالبضاعة اللي عندي بهالمستودعات تروح، وهو منتجه ما عندك أحد. فيجون هذول بياعين الذمم، تشوفهم متسدحين، السلام عليكم يا زينه يا حلوه، ولا لا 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 لا، ومن هالكلام. فهمتوا؟ البعض منهم. أما الأغلب لا والله، بعضهم والله أني أعرف ناس لا والله يخاف الله ويعطى فلوس، يقول لا أعوذ بالله أنا أروح أعلن على مخطط فلاني وهو بقاع شعيب، لا والله نعطيك، لا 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 وخر يغنيني الله. والبعض لا والله بيع كلام.